بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم الاثنين 5 مايو 2025. في هذا اليوم في ظل الظروف الصعبة والعصيبة التي يمر بها شعبنا في شمال قطاع غزة، وفي ظل الحصار الخانق، هذا الحصار الذي أطبق على جميع مناحي الحياة. شمال قطاع غزة هنا لا ماء، لا غذاء، لا دواء، لا كهرباء، لا أبسط مقومات الحياة. في ظل هذه الظروف نقوم بتجهيز تكية الطعام هذه، وذلك للنازحين في شمال قطاع غزة بتبرع كريم من مؤسسة السالك فاونديشن انترناشونال، وعن روح السيد مولانا زيد خالد رحمه الله. نسأل الله العلي القدير أن يجزي خيرا كل من يساهم في التخفيف عن المحاصرين المكلومين في شمال قطاع غزة.